السلام عليكم كبيدات، صباح الخير، تصبحوا تربحوا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير وعلى خير؟ كي دايرين الوليدات، العائلات ديالكم؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنىكم الاخوان تكونوا شوفوا هاد الشدة كاع ما ديو هاد الشده. كنا البارح في الحمام، نضت اليوم شعك، درت غير الزيف. نتوما الاخوان تابعوني، تابعوا اختكم رحمه، وكنموت عليكم وكنحماق عليكم. دايرة واحد شوية الرفيسه بالحرشه، غندور لكم الكاميرا وغادي تشوفوا مرة اخرى ان شاء الله. نسيت درت هنايا عندي فروج بلدي، درت واحد الكيلو ديال البصله، شوية المساخن، شوية الخرقوم ضروري الملون، شوية الخرقوم البلدي، شوية الابزار، شوية السكينجبير، وضفت واحد الراس ديال الثومه صاين درتو، وغادي ندير شوية الفول، شوية العدس، شوية الحلبة. هنايا غادي نضيف شوية السمن يديا راه نقية الاخوان، قال كيد الفلاح نقية. ها هو راس ديال الثومه درتو صاين، حيت هذاك الحلبة وداك الشيء اللي درتها دابا غادي طيب ليا بزاف، حتى يطيب ليا الفروج عاد غادي ندير الحلبة وداك الشيء. شوية تابعوني هانتوما معايا الاخوان حتى الاخر. نتوما حبابي دابا من طابت ليا الدجاجة ديالنا، راها بلديه هذه. دابا غادي ندير هاد القبيطه، ندير الفول والعدس وشوية ديال الحلبة. يلاه كنا دار في الحمام مبغيتش نكثرها، الصداع برا. دابا غادي نسد على داكشي طايب طيبة، راه غادي نسكيها. ما تفكرت واحد النهار بغيت نسكي في التيك توك ونسيت قالتي. نتوما حبابي من بعد من الغدا جبدينا حطيتها في الفورنو ديال الحلبة الحرشه، كنخليه شي يموت فيها الخوت الوسط واللي خارجو، ما كنبغيش ندير فيه الالومنيوم حيت كنبغي نغسلو، وهادو ما كنبغيش نقيسهم باش ما يصديوش ليا، كنحتفظ عليهم شي كي باقين. وغادي نغسل الميعنات. وما تنساوش اخوتي بارطاجيو ليا الفيديو، partage الكومونتيرات مضاوبلي، الله يسهل عليكم الاخوان. نتمناو هذا الفيديو غنلوحوا لكم اللايكات وال partage، الله يسهل عليكم وبسلام عليكم وكنموت عليكم. السلام عليكم الخوت، نتوما خوتي ملي قلت لكم غادي نسكي غنشارك معاكم، وراكت على باش نسحب راسي كنصور وانا راني دايرة stop، وما نسحبش راسي يعني قلت صافي راني كنصور. جيت دابا ما لقيتش ويلي الفيديو ديال القصريه، كنقول ويلي فين هو ديال التسقيه. دابا بدينا كنتغداو داكشي، وهانتوما الخوت شاركت معكم راه جات زوينة ولذيذه. تغدى الوالد والوالدة وتغدى الصابرين، انا باقا كناكل. وبسلامه عليكم وبالصحه الراحة، وسمحوا لي الاخوان والله الا نبقى فيا الحال بزاف، كنسحب راسي كنصور. المهم نتوما جات زوينة، جات زوينة لذيذة لذيذة بزاف، وبالصحه والراحة. ولا شهينا يسمح لينا عليكم.